كارثه كبيره في عقد الايجار الجديد، وعقد الايجار الجديد هو اللي تاريخ تحريره 31/1/96 او اي تاريخ بعد كده، وهي كتابه كلمه مشاهره في بند مده العقد. هنا العقد اصبح غير محدد المده. الحته دي حكمتها الماده 563 من القانون المدني، وقالت ان العقد لو ما تذكرش فيه مده للايجار، او لو لم يثبت ان اراده المتعاقدين اتجهت لتحديد مده معينه، هنا الماده 563 بتتولى تحديد مده العقد، وبتحدد مده العقد على اساس المده المعينه لدفع الاجره، سواء كانت شهر، سواء كانت شهرين، سواء كانت سنه، ايا كان. وهنا بيحق لكل متعاقد ان هو ينهي العقد بالاراده المنفرده بشرط واحد حددته الماده 563، وهو التنبيه على الطرف الاخر بانهاء العقد قبل نصف المده، قبل بدايه نصف المده. يعني لو انت بتدفع كل شهر، يبقى في اول 15 يوم المؤجر هينبه عليك باخلاء الشقه، ويقدر يكسب القضيه بتاعتك الا في حاله واحده هقولها لك دلوقتي. لكن انا بوجه كلمه لكل المؤجرين: اتقوا الله في المستاجرين اللي عندكم. هو لما جاي يتعاقد معاك وكتب العقد كان عارف ان هو هياخد الشقه او المحل او المكان المؤجر لمده طويله، وانت اتفقت معاه على كده. ما تجيش تغير كلامك دلوقتي، اتقي الله فيه. وبوجه كلمه للمستاجر اللي كاتب مشاهره في عقد الايجار بتاعه، بقول له لسه برضو قدامك امل وفرصه في المحكمه لما يرفع عليك قضيه ان انت تثبت ان ارادتك وارادته اتجهت لتحرير العقد لمده طويله. الاثبات ده بيكون بكافه طرق الاثبات قدام المحكمه. وسلام.